هضر على واحد الفينومين. عرفتوا امتى كانوا غيتعاطفوا مع الياس المالكي؟ قوة ما جا مع الياس ما جا ضد الياس. اللي كيقول لك يستحق العقاب اغلبهم استعمال القاموس ديال الياس المالكي. راه كل واحد كيدوي كياخذ ريسك. اللي بغى يخلص الفيديو كومونتير لايك، فهمتش، من حقك دير اللي بغيتي ديسلايكي، بغيتي تلايكي، حقوق اولدي، حقوق التعبير. انا بناء طبعا نعاود نقولها باش حتى حد ما يسيء فهمنا، حنا مع سلطة القانون في هذا الشيء. الملف معروض امام القضاء، اللي دار خدمته كيدير خدمته يكمل خدمته. حنا لا علاقة لنا بهذا، لا سلبا ولا ايجابا. نعطيو راينا، وقبل ما نعطي راي واضح انا غادي نطرح السؤال على المستمعين والمستمعات وعلى المتابعين والمتابعات وعلى يونس دافقير وعلى عمر الشرقاوي. بالمنطق الذي يحاكم به الياس المالكي في حالة اعتقال، بالمنطق القانوني، إن كاينة محاكمة شعبية كذلك. إذن بالمنطق القانوني وبالمنطق الشعبي اللي فيه الياس المالكي خصو الحبس، حيت كيخسر الهضره، حيت كيسب، حيت كيتنمر، حيت وهادشي راه كله كاين. حقيقه الياس المالكي كنعرفوها كيف ما كيقولوا، ولكن كيف ما كيقول هو خصك تفهم الكونسيبت. لا ندعي ولا ندعو الى التطبيع مع هادشي، ولكن غير بناء على ان الياس غنشدوه غنحاكموه حيتاش كيدير هادي وهادي وهادي وهادي. انا البارح كتبت عليه وكنت مصر نقرا التعليقات. طبعا نقدر نقول 50% 50%. كاين اللي كيتعاطف معاه، كاين اللي كيهاجمه، نخليو اللي يتعاطفوا معاه. اللي كيقول لك يستحق العقاب اغلبهم استعمال القاموس ديال الياس المالكي. دار بحث، اغلبهم استعمال القاموس ديال الياس المالكي. بمعنى الياس المالكي في الستريمات ديالو كيقول لهم يونس، نهضر على راسي، داك الرمضاني، هذاك الصلاح، انت كتدخل مبوق للاستوديو وكتضرب المعجون وهادي وهادي وهادي، والله يعطيك طيط، والله يعطينا هادي طيط. الذين يعارضون الياس المالكي يبررون مواقفهم بالطيط. اذن بهذا المنطق شحال من مغربي ومستعمل للسوشيال ميديا خصو يكون في الحبس؟ اكاد اجزم بانه التامك خصو يدير دوبلكس في الحبس، وخصو يدير يمكن ناطحات السحب I love it في الحبس باش نقدروا نشدوا كل مستعملي وسائل التواصل الاجتماعي اللي كيديروا ما يلي: كيسبوا، كيتنمروا، خطابات عنصرية، خطابات. أنا كنسول شنو هو الأخطر؟ مع العلم مرة أخرى أنا ضد منطقي الياس المالكي، غير الفرق بيني وبين الآخرين أنني أتفهمه وأتقبل وجوده وأعترف به بأنه جزء من المجتمع المغربي. لكن نقول شنو الأخطر؟ واش الياس المالكي اللي كيقول طيط وهي غير مقبولة، او لا واحد اللي كيتنشر خبر ديال تفكيك خلية كانت غدير لنا الطيط كاملين وكيقول لك كتفلاو علينا، كتضحكوا علينا، كديروا لنا المسرحيات. واو، شكون اللي اخطر على المجتمع؟ الطيط ديال الياس المالكي ولا الطيط ديال هذا النوع من الفكر؟ أنا هنا فين عندي الإشكال الكبير. طبعنا مع الإساءات، مع الخطاب العنصري. البنت اللي حيدوا ليها الصاية هي اللي لبست الصاية، سمح لي، حملوها بسهولة. اللي ولات هي الفاعلة هي التاركة. من يحفظ حق هاد الناس أمام الخطاب العنيف اللي كاين في البلاد على وسائل التواصل الاجتماعي؟ أما إلياس راه في السطح. أنا نقول لك إلياس أخطأ لكنه أقل ضررا. ما كنقولش خصو يكون ذاك النوع ديال الخطاب، لا،
ولكن هو نتيجه ديال اننا حنا في هذه البلاد لا نعترف بجيل متمرد. عرفتوا امتى كانوا غيتعاطفوا مع الياس المالكي؟ شتي لكم سب مؤسسه من المؤسسات الكره كلهم اللي تلاقاو ذاك النهار اللي تلاقاو فؤاد عبد المؤمن حدا الكوميساريه كلهم كانوا وقفوا. عقلتوا على الرابور المعلوم هذاك رجع بطل بين عشيه وضحاها. علاش؟ لانه سب اماره المؤمنين في المغرب وسب الملك وسب المؤسسات. هادوك كنبطلوهم. ولكن الياس العماري بعد جاب لي الياس العماري مع المالكي هادوك فاهمين الكونسيبت وداخلين الكونسيبت. اذا المفروض انا كنتكلم بهذه الحرقه. علاش؟ لان كل مره كيقول لك التفاهه كتشجعوا التافهين كتشجعوا. لا ما سميتهمش التفاهه. هادوك جزء من بلادك، جزء من مجتمعك. ولدك باك اختك خوك جارك كل شيء كيتفرج في داك الشيء او جزء من داك الشيء. اذا الا ما اعترفناش انا كنشبه التعامل مع هذه الظواهر بما يلي. عقلتوا نهار كانوا الكريانات في اوجهم اش كانت كدير السلطه؟ كيبنيو صور باش كيدرقوا الكريان وكيصبغوا داك الشيء بالجير بياض ويقدر كاع الملك يدوز من تما وندرقين الامور. نفس المنطق اللي كنتعاملوا به مع الظواهر الاجتماعيه اللي ماشي انا اللي غنعطيها شرعيتها، راه المجتمع راه يمكن هي تعطيني شرعيتي. كنحاولوا ندرقوا باش هذاك منحرف، لا هذاك شمكار، لا هذاك طوطو ما عطاش داك الشيء خرج على الشباب كيكمي ما عطاش داك الشيء الشاربون، لا الاخر كياكل سلو، الاخر ما عطاش كيشم. ايوا واش غنديروا لهم؟ غنهزوهم كاملين هذوك الناس وغنديهم لشي جزيره ونسدوا عليهم نقولوا لهم سمحوا لي تترقاو. ولكن اذا كنا نعتقد فعلا بان هاد الناس تافهين ومنحرفين المفروض عندنا نجرب. والله تنسى لي رحوا لي الاخوان انا يدوي اون بليس. الهضره ديالو غادي توصل. عجبتني الهضره ديالو اللي حيت كيهضر بعمق. اناليزا الفينومين وحلل شي حوايج اللي ما حتى واحد ما قالهم في الانترنت. الا كيدوي بالراب عند 90% ديال الشيء اللي قال متفق معاه. هذا هو المشكل. ولكن بعض المرات هو عنده جمهور كبير وعنده واحد الجمهور اللي متغاير علينا حنا ستريمرز اللي كنوصلهم حنا بالريزو سوسيو. دونك هنايا سي ان غون با. لا ما كيرفش خدا ريسك. ما تنساش راه كل واحد كيدوي كياخذ ريسك. لا في نظرك دابا ما غاديش يطراو ليه الهجمات، ما عطى التحليل ديالو بواحد الطريقه اللي فيها عمق اللي صعيب الادمغه البسيطه تفهمهم. صعيب والله حتى صعيب، اقسم لكم بالله ما سهلاش الهضره اللي قال. كاين شي وحدين اللي كيبغيو الياس الاغلبيه فيهم غيقولوا صافي راه جا معاه، هذه الخلاصه ديالهم. وكاين شي ناس اللي كيهيتيو على الياس غيقولوا لا راه جا مع الياس فاك هيم غنمشيو نهيتيو عليه. هو راه ما جا مع الياس، ما جا ضد الياس. هضر على واحد الفينومين، راه ما جاش مع الياس وما جاش ضد الياس. عطى الراي ديالو بصفه عامه للمجتمع وبصفه عامه على لي ريزو سوسيو اجوردي في المغرب. ان اناليز بروفوند. شي اللي باش عجبني جود فيديو والله. مالغري انه راه ليه مشكل مع الياس هو، ولكن سمعتي اش قال اتقبله انه هو في بارتي دو نوت المجتمع. هذوك الناس اللي كيبقاو يعيروا الياس راه كيعيروا كاع المتبعين ديالو اللي كيقول لك هي التفاهات اونلي، وما كيشوفوش مثلا شحال من واحد حيخرجهم من الهم، شحال من واحد ضحكوا، شحال من واحد بلاصه ما يخرج يبدا يجريسيف بنادم خلاه يتفرج فيه وعمر ما كيشوفوش هذا الشيء.